يا داعشية فالهواء هدي شوي، أنا حديث إسلام يا داعشية. يا داعشية فالهواء هدي شوي، أنا حديث إسلام يا داعشية. توي على كبار المواضيع توي، خليني أخذها شوية شوية. أنا على قول العرب وضعية free، ما فيه داعي للأمور القوية. لا تلبسين حزام ناسف ولا شيء، الحب ذابحنا بليا قضية. لا يا عنيفة هاتي ديت في دي، نبغى نجدد قصة العامرية. ناخذ لنا 3 أيام في دبي ولا يهمت تكلفتها علي. ناخذ لنا 3 أيام في دبي ولا يهمت تكلفتها علي، وكان ولا يهمت تكلفتها علي، وكانت تبينا ملتزم. طالعي في شوفي وقار الدين والقابلية، أما الأمور الثانية ما هي بلي، بلاش نستعبط على الداخلية. أما الأمور الثانية ما هي بلي، بلاش نستعبط على الداخلية. أنا ما عندي لعب في السالفة ذي، المملكة عندي لها الأولوية. جهادكم تسذبوا خرابيط وبني، أما الجهاد الصدق في العسكرية. شوفي ورا نجران ما يامن الحي. جهادكم تسذبوا خرابيط وبني، أما الجهاد الصدق في العسكرية. شوفي ورا نجران ما يامن الحي، تسبح عساكرنا بحوض المنية. يلا عسى سلمان يبطي حي ويرحم سعود اللي على الخارجية. آمين. لا يا بنية، لا يا بنية حكمي عقل تني، ما فيها خير من العقل يا بنية. وإن كان صممتي على وضع السي روحي مراحم قيط للكاظمية، يلعب عليه 2000 ساقط ومبلي يسحبون الضحى والعشية. سلامتكم. سهل.